बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वश्शम्सि वद्दुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها سبحان الله سبحان الله لست عليك بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها والله قد أوزحتك بتلاوة القرآن يا شيخ فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها كذب ثمود بطغويها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها لست عليك قد أفلح من زكيها قد أفلح من
وقد خاب من دسيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها الله ما شاء الله الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ما شاء الله. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقبيها ما شاء الله ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها